ده مصطفى. الو، ايوه اخويا، عامل ايه يا مصطفى حبيب قلبي؟ انت بتعمل ايه يا اكرم؟ بلعب تويست يا سيدي. ايه؟ الشقه غرقانه يا مصطفى، انت بتهرج. عامل ايه مع الجماعه؟ وانا اطمن عليك انت، حاشا لله. فهو يا سيدي عند الدكتوره سميحه، بيشوفوا عربيتهم صفاء. وسامح وسماح فين؟ لا سامح راقد، وسماح قاعده جنبه. طب هسيبك بقى تكمل رقصه الفلامنجو على الخيش. بور سلام اخويا. استغفر الله العظيم يا رب. بالك انت، الشقه دي لو مش انا اللي لحقتها كان يتغرق. بالك انت، الشقه دي لو انت فيها كانت ولعت خالص. عشان تعرف ان انا مهم في حياتك. متشكرين يا مجدي، يعني انت بالنسبه لي نكره كبيره والله العظيم. بس انت حبيبي، الله يبارك لك والله العظيم. انت مش عارف اقول لك ايه، بتحبني جدا. غرقه مردوده باذن الله.